Bonsoir. Test, vidéo et son. Est-ce que vous m'entendez? Mehdi, est-ce que tu peux partager sur ma page personnelle? L'iPad m'a عطانيش la main pour partager. D'abord, on a lancé tout le CPP. Vous pouvez me confirmer le son? Est-ce que c'est bon? Parfait, parfait, parfait. Le live est programmé pour 20h30. Donc on a 5 minutes. Voilà. Je vais en profiter pour dire bonjour à tout le monde, pour leur dire et dire à tout le monde que j'étais contente d'être parmi vous aujourd'hui, ce soir, sur Terre. Et voilà, ça fait plaisir d'être là. Alors, entre-temps, je pense que je vais essayer de partager. Est-ce que le live, techniquement... Voilà. Je vais essayer de le partager. Alors, Allah yسلمك Diba, comment vas-tu? لاباس عليك? Tu es gentil, merci beaucoup. Touché par tous tes messages, je les ai tous lus. Allah yسلمك Diba, comment vas-tu? لاباس عليك? Tu es gentil, merci beaucoup. Touché par tous tes messages, je les ai tous lus. Comment je fais pour partager sur ma page Facebook? Je le faisais de mon ordinateur et donc là, alors partager. Pour partager sur ma page Facebook. Je le faisais de mon ordinateur et donc là, partager. Voilà. Je pense que c'est fait. Bonsoir Seth. Comment vas-tu? Voilà, c'est partagé, c'est fait. Voilà. Bonsoir Soukaina. Ah, des personnes que je reconnais. On va attendre 2-3 minutes et on commence. Bonsoir Zahra. Bonsoir Fatem Zahra. Bonsoir Souleyman. هاد فيسبوك داير بحال الدار اللي جا عندك خصك
اللي دخل الفيسبوك ديالك بحال دخل عندك. خصك ترحب وتقول السلام كي داير ولاباس عليك وكلشي على خير. ياك واش نبداو حيت هاد لو سيلونس واخا هي 20h30 سي 20h30 كلشي مزيان. سعد يفو مو دير اوسي كيفاش انا راه ما تنفهمش بزاف هادشي اون فات كنفهم شويه مي مره داك التكنولوجي تديباسيني. تبارك الله عليكم لي جون vous êtes très très fort. غير pour pouvoir si je veux faire parler quelqu'un شناهي لا ce que je dois faire, comment je peux l'inviter ou là comment je peux voilà l'inviter à voir avec nous. مرحبا بالضيوف الكرام والله شكرا سعد. Après tu me diras comment je fais pour que tu sois avec moi. C'est Oti Fideli, c'est Atman, j'imagine. Ça va, لاباس عليك وشي بخير. ميرسي بوكو سي جمال الدين بوكار. هي نبدا نعم سيدي بيان سور. استاذ الخبير في الديجيتال تيقول لي بداي صافي فهمت الميساج. Très bien. Donc salam alaikum tout le monde. Je suis très contente de vous voir. J'espère inchallah ما دابا يلاه 8h31 31 الناس يدخلوا معنا اكثر ويتشاطروا معنا. هذا السوجي اللي هو شويه موضوع الساعه الكوتشينغ. نتوما عارفين كلشي كيسمع بالكوتشينغ والديفلوبمون بيرسونيل والتنميه البشريه والتنميه الذاتيه وكاين اللي يقرا وكاين اللي داروا مهنه وكاين اللي بغا يديروا مهنه وكاين اللي ما تيحملوش وكاين اللي جا تلاقى مع دي جون اللي شافهم غير كيخربقوا وغير كيتطفلوا على شي حاجه. كاين اللي شاف بسي وشاف الكوتش وما فهمش شنو الفرق ما بين الكوتش وما بين البسيكولوج وتلاقاو مع دي فورماتور ولقاوهم كيديروا الكوتشينغ وما عرفوهمش واش فورماتور ولا كوتش وتلاقاو مع دي كونسلطون كيديروا الكوتشينغ وكيديروا لا فورماسيون. ف ولا واحد الخلط كبير في هذا الميدان. وحاجه اخرى كاين واحد النوعيه واحده اخرى اللي ما كتثقش بشي حاجه سميتها الكوتشينغ. لان شنو هو الكوتشينغ كمهنه ولا ك بونسوار سي جمال. شنو هو الكوتشينغ؟ الكوتشينغ هو تو سامبلومون واحد ان مود داكومبانيمون يعني مرافقه ديال واحد الانسان اللي عنده واحد الهدف او ما عارف شنو هو الهدف ديالو او لا عنده هدف ما عمره ما وصل له ولا ما قدرش يوصل له ولا عنده واحد لي ديفيكولتي واحد لي كونترانت ما عرفش كيدير ليهم. داكور اي ما قدرش ما عرفش. دونك الكوتش واش كيدير؟ كيحاول اولا يغولفي يعرف شنو الهدف ديالو انه كيحاول يخدم معاه على الهدف اللي بغا ماشي اللي لونفي ولا لو بوزوان. بحيث كاين فرق كبير ما بين شي حاجه بغيتها وشي حاجه باغي نوصل ليها. الهدف ديالي ولو بوزوان ديالي وهادشي حاجه اخرى. كيخدم معاه يعني وباش يخدم معاه خاصو حرفيه والحرفيه خصها تكوين ياك وخصها خدمه في لو تيران. ماشي غير تجي ماشي حنا ما جالسينش في قهوه غتجي تعاود لي قصه حياتك وغادي نقول لك اش خصك دير. انا ما كنكونسييش. لو كوتش المهنه ديالو ماشي هو يدلي بالراي ديالو. خاصو يدير الاليات والتقنيات اللي غيخدم مع الانسان اللي قدامه باش يوصلوا الهدف ديالو ويحاول يخدم معاه هو يوصل بالطريقه ديالو ماشي بالطريقه ديالي. انا عندي شخصيه وانت عندك شخصيه واحد اخر عنده شخصيه. انا عندي امكانيات وانت عندك امكانيات والاخر عنده امكانيات. ولكن الخدمه ديال الكوتش انه يادابتي هذيك لا سيتوياسيون. هذا اول حاجه. دونك فعلاش دابا المشكله دابا غنحاول جو في سي دو بارلي ان بو فرونسي ان بو en arabe parce que c'est vrai qu'il y a des francophones avec nous. L'objectif de ce live c'est de définir ce que c'est que le métier de coaching et que fait un coach, que doit faire un coach et quels sont les comportements qui ne sont pas acceptés dans le domaine du coaching. Voilà. Alors علاش درت
درت هاد لا فيديو لان مهم كيف ما شرحت في الفيديو اللي قبل. عندي اصدقاء اللي ما تيثقوش في الكوتشينغ، ماشي اصدقاء، الناس يعني باغ اكزومبل يقدر يقول لي تخدمي مع ولدي اللي عنده 15 16 عام، ما انا كبرت، انا عندي 54 عام او 55 عام. يعني كي يبونس كو لو كوتشينغ غير اللي باقي ما دارش حياته، اللي باقي ما نجحش في حياته. لا، الكوتشينغ لكل شيء، كلنا عندنا اهداف، ولا ما عندكش هدف خاصك تكوتشا. والكوتشينغ ماشي ولا بدا انك تو دوا تو فيغ اكومباني باغ ان كوتش. راه بزاف الناس كنعرفهم خدموا على راسهم غير التنميه الذاتيه، قرا بزاف، شاف فيديوهات بزاف وطبع وسمع دي كونفيرونس وشاف دي موديل قدامه، ولكن نهار تيبلوكي. وحيت كاين اللي عنده القدره انه يغير من راسه، وكاين اللي ما كيقدرش حيت ما عارفش اشنو خصو يغير بالضبط. عارف يمكن النتيجه اللي بغى ولكن ما عارفش كيفاش يوصل ليها، وهذا الهدف من لي سيونس دو كوتشينغ او لا لو كوتشينغ. ميرسي فاطمه زهرا، جيسبر que tu vas bien. Donc il y a beaucoup de coachs qui nous suivent aujourd'hui aussi et je trouve هاد بالنسبه لي هذه حاجه مزيانه، لان يمكن حتى هما تيعانيو من هاد الخلط وهاد اللبس اللي كاين في السوق، لانها هي مهنه، ومنين نهضروا على المهنه تنهضروا على سوق. فاذا كان الناس كيديروا شي حوايج اللي ما عندها حتى علاقه بالكوتشينغ وكيبيعوها باسم الكوتشينغ، فهذا اولا خطا كبير، ثانيا فهذا جريمه بالنسبه للناس اللي كيتكوتشاو وكيخلصوا الفلوس، وثالثا تيخسروا سيكتور كامل. ف غادي نبدا. اول حاجه علاش دونك هاد الناس اللي ذكرت معاهم واحد المره قال لك الكوتش طلق شحال من مرة. Alors, قبل ما نبدا سي جمال تيقول un sujet très important, les gens ont besoin de savoir exactement c'est quoi le coaching par rapport aux disciplines d'accompagnement. Absolument. الكوتشينغ ماشي هي ثيرابي ني لا بسيكولوجي، داكور، ني لو كونسلتينغ ني لو مونتورينغ. دونك كل حاجه عندها بلاصتها. وراه كنت درت واحد اللايف وكنت شرحت شنو هو الفرق ما بين الكوتشينغ والثيرابي. حنا ككوتش ما تنخدموش على الباسي، بيان سور كنركزوا عليه باش ناخذوا لي زيليمون، ولكن حنا كنخدموا على موتيفاسيون، على اليوم شنو الهدف البريزون لانستون بريزون، وشنو بغيتي اليوم، لاناليز ديال لا سيتواسيون ديالك اليوم، واش كيفاش يمكن لك دوز من واحد النقطه اليوم لنقطه غدا وتوصل للهدف ديالك بالاليات اللي عندك، وكيفاش نقدروا نعاونوك باش انت تكون عندك توت لي كاباسيتي بوغ اتاندر لوبجيكتيف ديالك اي تروفي لا سوليوشن ديالك. ملي تلقاو وحنا ككوتش، وهذه ملي كيكون الكوتش يلقى واحد المشكله اللي هي نفسيه، خاصو يعرف يحبس راسو، ماشي يقول ليه لا راه غنعرف نخدم معاك. لا سيدي، نوجهوا لواحد السيد اللي خدمته هو العلاج النفسي، ماشي هو ان بسيكولوج ولا ان ثيرابيوت. ما يمكنش شي كوتش فينا ما يكونش عنده واحد ولا جوج ولا ثلاثه تيخدم معاهم وكيصيفطوا ليهم الناس. هذه هي الخدمه، ما باش انا نمشي نتفلى على داك الناس. راه المهم هو الانسان اللي تنخدم معاه، ولا داك الكوتش اللي كيسحب راسو راه قرا كلشي. باسكو دون لو كوتشينغ كاينين دي ثيرابي بغيف اللي كنقراوهم بحال لا بي ان ال، بحال اناليز ترانزاكسيونيل، بحال لو اف تي ايموشنال فريدم تكنيكس، بحال ليبنوز. كلهم هادو اليات واعره، ولكن ما تنساوش بان فوزيت دي براتيسيان. الا درتي واحد حيت البراتيسيان ملي كتخدم لا ثيرابي حاجه، وملي كتخدم كوتشينغ حاجه اخرى. وملي تخدم هذه الاليه ولا هذا لوتي في الكوتشينغ، راه كتكون معلم، لان كتكون عارف لي دو، كتعرف فوقاش تخدمها وفوقاش تخدمها، وخصك فوقاش تقول للسيد اللي خدام معاه شنو كدير. تري امبورطون تشرح ليه شنو كدير، اما باش تجي عند الكوتش وتجي تعاود ليه وتقص. نعطيو اكزومبل تري سامبل. هنا انا ماشي كنكريتيكي لي كوتش، انا كنكريتيكي لي كومبورتمون دو كوتش، لان حنا قرينا واحد لي كومبيتونس عالميين، على النطاق العالمي. يعني الكوتش اشنو خصو يدير وشنو ما خصوش يدير. دونك لوبجيكتيف انني نوضح شنو هو الميتي وشنو خصنا ندير وشنو ما خصش نديرو. لوبجيكتيف انني نانفورمي الناس ونقول لهم الا بغيتي تمشي عند ان كوتش اشنو دير وشنو هما الاسئله اللي تسولو باش تعرف راسك واش tu افيك ان كوتش فورمي ومزيان، ولا شي واحد اللي قرا 48 ساعه ولا 3 ايام وجا قال لك كوتش، ومنهم عدد كبير. راه ماشي قريتي يومين ولا 3 ايام كيسحب لك راسك راه كوتش. ما كان كريتيكيكش، راه حيت يمكن مثلا المدرسه اللي قريتي فيها اولا المعهد اللي قريتي فيه باعوها لك كانها فورماسيون يمكن ليها تسيرتيفيك. ولكن نسولكم واحد السؤال تكون شويه العقل. واش الا جا عندك واحد وقال لك عندي مشكل ديال الثقه في النفس، حاجه هي عاديه، ثقه في النفس،
واش انت بالنسبه لك قريتي شهر ولا 3 ايام ولا 4 ايام يمكن لك تخدم مع شي واحد باش يكون عنده باش يعاود الثقه في النفس ديالو ولا تعاود؟ ما يمكنش. يعني خاص واحد الخدمه فيها القرايه، فيها لا براتيك، فيها تمشي تبراتيكي تعاود ترجع تقرا، فيها لا سوبرفيزيون، فيها غادي تسولوا الناس اللي معروفين في السوق لي بون كوتش غتلقاه 15 عام ولا 20 عام هو خدام ومازال عنده ان سوبرفيزور وتيخلصو كيعيط ليه وتيقول له شوف بحال داكشي ديال لا ميديسين. المشكل ديالنا حنا شنو هو؟ حنا كان عندنا واحد الميتي غير مقنن، الي با ريغلومونتي، ما فيهش كادر. راه حتى الطب فيه المخرمزين والمخرمزات ولي فارماسيان، غير الفرق بيننا وبينهم انهم عندهم ديجا ما يمكنش تكون دكتور الا ما درتيش واحد 7 سنين ديال الدكتوراه وخرجوك من هنا وديكين واحد البروسيسوس وفاليديتي دوك لي زاكي كاملين. كيبقى لك لا كومبيتونس كتبقى لك، كيبقى انت ك ك واش مؤهل ولا ما مؤهلش غيالمون لهذا لو هذا. برافو عليك، ميرسي فكرتيني فهاد شنو هو التاهيل. اول حاجه في التاهيل انك تكون داخل هذا البروسيسوس افيك ايطا زيرو. شنو هي زيرو؟ يعني انا غنتعلم هذه المهنه ماشي فاهم، واخا تكون شنو ما بغيتي تكون، كنتي مدير عام كنتي شي حاجه اخرى، ولكن ملي كتجي راه كتعلم المهنه بحال غنجي نتعلم مثلا اميتي ديال الطارز ولا اميتي ديال لا بوتري، يعني ما فاهم والو في الاول. خصني نجي وتندير داك بوزيسيون. اش كندير؟ خاصني نكون prêt pour كيف ما قال سعد il est nécessaire de vivre la transformation pour penser à accompagner les gens. هذه راه عميقه هذه الكلمه اللي قال وبرافو عليك. علاش؟ بوركو؟ باسكو انا شكون انا باش نقدر نعطي لراسي الاهليه انني نقدر نخدم مع الناس انهم يغيروا حياتهم. عرفتي شنو يغير حياتك؟ غير حياتك كامله. خاصني يكون انا اولا خدمت على راسي ودزت في هذوك المراحل كلها وغيرت من نفسي وطورت من نفسي باش نقدر نكون انني مؤهل انني نخدم مع شي واحد ونعرف شنو، يعني باسي بار لو بروسيسوس. هذاك اللي كيقرا ويفاليدي لي زاكي تكنيك مو يخرج يدير كوتش وكتلقى عليه انه ما عنده حتى علاقه مع الكوتشينغ، فيسمح لي واخا انا جو سوي ديريكت جو سوي كراش، ولكن بارك علينا من التخربيق لان هذا الشيء ما كيخليش ناس اخرين يثقوا فينا. هذاك السيد اللي قال لي شحال من مرات طلقات، كاينين دو كاد فيغور. اول حاجه غنشرح بالكوتي بوزيتيف. شنو هو البروسيسوس اون لو ميم ديال الكوتشينغ؟ شنو هو؟ هاد السيده هذه اللي كتهضر عليها يمكن 20 عام وهي عايشه يعني مالوغوز، واحد النهار قررات تاخذ حياتها براسها وتمشي حيت ما قدراتش تغير من راسها، ما قدراتش تاخذ قرار، ما قدراتش تغير راجلها، ما قدراتش تغير نيمبورط، ما قدراتش. لقات الحل ديالها انها تمشي عند كوتش. هي داون ساتيت غادي يلقى لها الحل. هذا الكوتش هذا نورمالمون ما خصوش يلقى لها الحل. شنو يلقى لها الحل؟ ماشي بقى يقول لها تقول لها شي مرا وهادشي كاين وكنعرفوه بصح دار لك هكا، لا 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 ما عليهش، لا ما عندوش الحق يدير لك هكا، لا لا دار لك هاد القضيه، لا ما عندوش. اولا الكوتش خاصو يخدم على نوتراليتي، ولا نوتراليتي ديجا باش تكون نوتر خاص تكون انت خدمتي على راسك سنين باش تقدر تكون نوتر في هذيك لا بوزيسيون. يمكن ما تكونش نوتر في خدمتك في خدمه اخرى ولا في دارك، ولكن تكون اون بوزيسيون دو كوتشينغ اون سيونس دو كوتشينغ تخدم على لا نوتراليتي. ثاني حاجه ما خصكش انفلونسي. راه غير الانفلونس. شنو هي الانفلونس؟ راه غير لو فيربا، ماشي ولا بدا نقولها لك، غير درت لك قالت لك راه كيدير ليا ولا تيقول لي دير فيها، راه غير هذا سي اون اتيتود سي با بوسيبل، سي با بوسيبل. هذيك السيده ملي كتجي عندك ولا كيجي عندك يمكن ماشي كلهم كيجي عندك في واحد لا بوزيسيون دو فيبليس، يعني محتاج حل. انا ما عطيتكش الحل، انا جو دوا تو بوزي دي كيستيون، جو دوا طومني مون كيستيون مون ميزوتي، شوف كل واحد عنده لوتي ديالو باش كندير لك الضوء على بحال كندير لك الايلايتين، كندير لك الضوء بروجيكتور على حياتك وكنبقى نسولك في شي اسئله انت راه سولتيهم راسك يمكن مره ولا جوج ولا خمسه ولا 10، مي انا كندير واحد التسلسل باش نوصلك لواحد الجواب اللي لانكونسيون ديالك العقل الباطني ديالك راه عنده الجواب غير ما كيتقبلوش. انا غير كنجيو بحال داك لو ديامون اللي كنبقى نحك باش نخرج اللمعان ديالو ولا ديسيجن القرار كتاخذو. صافي دير كو هذيك السيده راه كانت واخده القرار ديالها انها يمكن غتنفصل لانها محتاجه تغيسبيري ولا تعيش ولا. فلو كوتش كيجي غير باش يدير ليها سكون ابل دو ليفاي، سكون ابل لا بريز دو كونسيونس، ولكن ما عندوش الحق انه يانفلونسي وما عندوش الحق انه يقول لا لا هادشي راه ماشي معقول. مالوغوزمون كاين باش ما نكذبوش، كاين هنا خاص تكون هذاك لا بيرسون خاصها ديكلارا لان اون اون ديونتولوجي اون اون شارت. هاد الناس كلهم خصهم يتشطبوا من المهنه،
اللي كيديروا هادشي، يا اما ما قاليش مزيان يعاودوا يقراو، ويا اما كيخربقوا وخصهم يمشي يخرجوا من المهنه باش ما يتكرفسوش على الناس. راه حرام تكرفس على الناس. انا ملي كنهضر ما كنسكتش. دونك اسكو il y a des alors Saad il est nécessaire d'accord. Fatem Zara, il faut aussi voir les gens qui ont réussi à améliorer leur vie de couple ou autre grâce au coaching. Absolument. دابا انا غير جاوبت على هذاك. كاين حاجه اخرى، بزاف الناس كنخدموا معاهم في الشركات، الحقيقه هذه اونتي كوميرسيال ما بغيتش نقولها ولا كيف نقولها. كنكوتشيو دي جون دي ماناجور، وكاينين دي ماناجور اللي يكيتيو لو بوست ديالهم. فانا باغ اكزومبل ملي كنكوتشي في اون انتربريز كنقول للمدير واش انت بخي ان يا دي جون اللي يقدروا يمشيو بحالهم. علاش؟ لان ملي كتخدم مع هذاك واحد الانسان اللي عايش في واحد لو دومين في واحد لونفيرونمون توكسيك وما كيريسبيريش، ني با برودكتيف، ولكن ما قادرش يمشي. انت ملي كتجي تخدم معاه كتبقى تشرح ليه شي، كتبقى تسول شي اسئله اكزيستونسيال كي هاد لا فالور، حيت كتمشي ليه كنرجعوا ليدونتيتي، كنمشيو لي فالور ديالو، كنمشيو للمعتقدات ديالو، القيم ديالو، كنشوفوا كنرجعوه كنفكروه بشكون هو اصلا، منين جاي، شنو كانت الاحلام ديالو. يعني كترجعوه للاصل ديالو، ماشي داكشي داك لا كاراباس اللي كان داير اولا داك لو كومبورتمون كيفاش نسميوه كومبورتمون ادابتي اللي ادابتاو كي با بيجوراتيف مي كي باش يحس براسو انه غادي يزيد لقدام. ف ملي كنخدموا معاه كيلقى راسو بانه مثلا مالوغو، بانه برودكتيف، بانه شي احلام ديالو كنخلاها، وكيقول لك علاش ما نرجعش. دونك كترجع ليه ليسبوار. كنرجع حنا كنجيبوا لا لوميير، كنجيبوا لينيرجي، الطاقه، كنرجعوا الطاقه للناس، كنرجعوا لهم الاوبتيميزم. ولكن داكشي كالكولي، لان ما تنقولوش لا راه يمكن لك تطلع لمارس، لا راه حنا كنعرفوه، كنشوفوا واش القدرات ديالو يمكن ليها تسمح له انه يطلع لمارس ولا لا، ولا ما غيطلعش لمارس نقولوا له لا اختار شي حاجه قرب من هكاك صغيره على مارس، اجي نمشيو غير بني ملال وشوف واش عندك لي كاباسيتي انك تمشي بني ملال. الا يمشي من كازا لبني ملال كيحس براسو افونسا، ما بقاش واقف، ما استغناش. فكيبان ليه ان توت اي بوسيبل. لا فيلوزوفي دو في، طريقه التفكير تتبدل عند الناس، ومني كتبدل طريقه التفكير كتولي عندك الطاقه، ومني كيولي عندك ليموسيون، ومني ليموسيون الاحاسيس اللي هي لا جوا، لا باسيون، لو ديزير، هادشي كله كان عندنا فاش كنا صغار. ولكن مع الوقت والواقع والعصا والله يحس العون كل واحد كيفاش عاش حياته، كل واحد كيف عنده شخصيته. كاين اللي نسى، كاين اللي لاشا، وكاين اللي ريديمار. كاين اللي كوتشين il lui a donné beaucoup de ناس qui se sont fait coacher qui ont réussi à كيفاش نقول لك، بحال تماتشا مع راسو، رجع هو رجعت الشخصيه هي شخصيه، ورجع كيريسبيري، ورجع مرتاح، ورجع ولكن بالقناعات ديالو. الوغ اسكيا دي كيستيون؟ يمكن ما كيبانوش ليا لي كيستيون. الا بانوا لكم دي كيستيون يفو نو لي بارطاجي. كيسكو جو وي حاجه اخرى علاش درت هاد لو لايف هو هذا اونكور بور لا سونسيبيليزاسيون. الناس اللي غيشريو يعرفوا واش خصو الكوتشينغ ولا خصو شي حاجه اخرى. الا كان عندك واحد المشكل اللي هو نفسي خصك تمشي عند دكتور نفسي، ما تمشيش عند كوتش، حيت حتى بزاف الناس ما كيبغيوش يمشيو عند دكتور نفسي باش ما يقولوش راه مشى عند الطبيب وراه مريض وراه مسطي وراه تيقول لك الكوتشينغ احسن. انت خصك تعرف في الحصه الاولى وتحدد الهدف ديالك وتحدد وكيف ما شرحت بزاف ديال الناس كنشرح دائما الكوتش خصو في الحصه الاولى يعطيك واحد لا كونفونسيون تسني معاها لونغاجمون ديالك ولونغاجمون ديالو، فشنو هو الهدف اللي غتخدموا عليه، شحال ديال لي سيونس، بشحال، فين، كيفاش، علاش، وخصو يتعهد. وهي سي با اون سونغاج با سور لو ريزولتا، اون سونغاج سور لي مويان. وهاد لي مويان هنا فين كيختلفوا من واحد لواحد، من واحد قاري وخدم على راسو وغادي كيخدم على راسو. نعطيكم واحد مثلا كلكو زيكزامبل ويسمحوا لي هذوك الناس اللي كاينين دي كوتش. دابا اول حاجه هي تصنت، هي السمع. علاش؟ حيت شنو ما بغيتي تكون في حياتك، تكون رجل اعمال، تكون كذا، ملي تنكون كوتش و جو سي اون بوزيسيون دو كوتشي اون سيونس دو كوتشينغ، خصني ندير بوزيسيون باس، كننزل وكنخلي هذاك السيد اللي يخدم معايا وكنتصنت ليه. يمكن هو جاي باش يموديليزيك، كتعجبو ككوتش، نجاحاتك تعجبو، ولكن راه إلي با تو ني با سون مونتور، تو سون كوتش. دونك خاصك ترجع ليه الثقه في راسو، ولكن خاصك تصنت ليه. داكشي ديال لا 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 بلاتي، لا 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 فهمتك، اش فهمتي تسنى، تتصنت
وتنوطي وتغفورمولي. هادشي ما غنعلمش لي كوتش، ولكن انت انا كندير لك لا سونسيبيليزاسيون انت ككوتشي كيفاش خاصو يتعامل معاك لو كوتش في لا سيونس. لي كوتش راه ما عندناش غير لي سيونس، عندنا اوغ سيونس. يعني ملي انت كتكون عندك كوتش لا بوستور دو كوتش راه كتولي لاصقه بحال الحجاب، بحال شي وحده محجبه فهي كيتحسب عليها الاسلام. حنا واخا انا ما دايرهاش الحجاب ما تقدرش تحاسبني على شي حاجه اوغ دين. علاش؟ حيت انا ما مديكلارياش، انت ما عرفتينيش شنو، واش انا مسلمه ولا يهوديه ولا نصرانيه ولا ما عنديش. ولكن ملي تنكون دايره الدره جو سي اوبليجي دو ريسبكتي داك الدين اللي انا جو ريبريزونت. نفس الحاجه الكوتشينغ. ملي كتقول كوتش راه كتولي انت هو لومباسادور ديال هذيك المهنه. فاهم؟ كتكون كوتش والاخلاقيات ديالك زيرو، ففين كيفاش تخدم مع الناس يكونوا حسن وانت اصلا ما كتخدمش على راسك باش تكون حسن؟ كيفاش تعلم الناس وتاكومبانيهم انهم يتصنتوا، انهم يسمعوا، انهم ما يديروش لي كونفلي، انهم يسافوار جيرو لي كونفلي وانت اول واحد ما كتعرفش تجيري لي كونفلي، وانت اول واحد ما سمح لي. يا بوكو ديغور كنفرقوا ما بين لو ميتي وما بين لا في. نو، راه هذا سي parmi les métiers اللي خصنا نبقاو اون الينيومون. ما يمكنش، سي با بوسيبل نفرقوا ما بين لو ميتي وما بين لا في. نو. الوغ فوالا ما كنتش كنشوف الايباد هنا كيبانوا لي يمكن لي الوغ فاطمه زهره الرفقي كتقول donc il faut un cursus académique validé par une instance supérieure à l'image de l'éducation aux universités. Ensuite, il faut veiller à ce que la déontologie soit respectée. Peut-être il faut une loi en la matière. Absolument. حنا دابا خدامين aussi pour réglementer ça. Mais بعيد هادشي. Effectivement. كاينين نقدروا ما نقولوش une loi mais il y a une charte. Il y a aussi, il faut qu'on travaille sur une reconnaissance, malgré que هادشي ديال الريكونيسونس حيت انا خدامه فيه depuis des années, فيه beaucoup de choses qui sont pas, mais quand même كاين un cadre, كاين une association internationale اللي كتعطيك au moins les guidelines، كتعطيك غير هادوك لي كومبيتونس كلي اللي خاص يكونوا عندنا وخصهم يتفيريفيو، وخاصنا يكون عندنا اصلا نتفورماو حنا ككوتش دائما ونخدموا على راسنا، ويكون عندنا دي سوبرفيزيون، ويكون علاش باش تبقى ابديت، تبقى ديما ميزاجور وتكون مؤهل هذيك الخدمه اللي كتخدمها. Donc absolument, une instance supérieure à l'image de l'éducation université, oui, absolument, un cadre, c'est ce que tu es en train de dire. Alors, Saad qui dit que l'un des meilleurs exemples drôlement sérieux, c'est quand le géant de sa discipline, Conor McGregor, a eu besoin de retourner vers Tony Robbins pour se remettre sur pied. Absolument, tu as raison. Nabil, نلاحظ حاليا كثرة الدورات التدريبية بشكل مكثف. ما هي المعايير التي يمكن أن نميز بها بين الكوتش الجيد والمدعي أنه كوتش وشكرا؟ أول حاجة غادي تسول ملي غتبغي تخدم، حيت كاين دورات تدريبية يعني التكوين، واش غادي يكونك في الديفلوبمون بيرسونيل ولا غير كوتشيك، حيت خصك تفرق ما بين هاد الجوج شكونوا فاهمين. واش غادي يدير لك كوتشينغ يعني غادي يدير لك واحد المرافقة 1 to 1 ولا 1 on 1، صحح لي واحد الصديق ديالي قال لي تنقولوا 1 on 1، وقال لك اولا غادي يدير لك سيمينار ديال ديفلوبمون بيرسونيل غيعلمك فيه الاليات ديال الكوتشينغ ياك. فاول حاجه ما فيها بس تسولو فين قرا، تسولو الدبلوم ديالو، تسولو لو نومبر دور. الا قاري قل من 60 ساعه فنساه عليك. انا كنقول 60 ساعه غير بور نو با فرواسي كيلكو بروغرام، ولكن انا بالنسبه لي انا ما قاريش فوق من 200 ساعه فما داير لا كوتشينغ لا والو. نكونوا واضحين، نسولو لي ريفيرونس ديالو مع من خدم، يعني شحال من ساعه خدم، شحال من ساعه كوتشا فيها الناس. هادو المعايير باش تختار لو كوتش وتشوف ماشي يكذب عليك. يكون علاش ملي كتدخل عند طبيب كتلقى عنده ديبلوم معلقو، حتى حنا ملي ندخل عندي كوتش اللي كيكوتشيك في قهوه سي نامبورط كو. شنو معنيتها؟ كيسكو سا فو دير؟ مازال كاين اللي كيكون اميناجي واحد لوندغوا في دارو مكتب، ماشي ولا بدا ياخذ بيرو، ولكن ما يمكنش كوتشيك في قهوه والصداع والناس ولو ريغار دي زوت شنو فين قرينا فين امبوسيبل. كاين المحيط، كاين البيئه، كاين لو كادر، خصني نريسبكتي، خصني نحترم هذاك الانسان اللي قدامي، ماشي غنمشي باش ناخذ من عنده فلوس. كاين دي كوتش اللي كيكوتشيو عام، شنو التخربيق؟ شي با ثيرابي، سي با د لا ثيرابي.
لي كوتش كونطرا ما يفوتلكش 3 شهور، خاصك اونتر 8 حتى 12 ساعه، 12 سيونس ماكسيموم اونتر 1 اور و 1 اور 30. المبتدئين كيديروا فيها ساعه ونص، المعلمين كيديروا فيها ساعه، لان داكشي اللي غيدير المعلمين حيت صافي كيولي داكشي. اما باش ياخذك 20 و30 و40 و50 ويدير لك وبقى يجي يدير بك طريطه ديال 3 سنين، اسمحوا لي. وانا كنعتذر من الناس الكوتش يمكن اللي معايا في لو دومين وقراوهم في شي مدارس انهم خصهم يديروا 20 و30، وراه تنقول لهم راه ما كايناش 20 و30. 20 و30 غتبدا تعمر السطوره البويض، غتبدا تقول لي ايوا واش درتي داك المره، ايوا عاود ليا قصت حياتك، ايوا كيفاش، راه ماشي هذه هي خدمتنا. جو سوي ديزولي. الوغ الكوتش غادي ممكن غادي ينزلوا عليا دابا، ولكن ما عندي ما ندير لهم. الكوتش اللي كوتشي وكيدرب بالدين. اشنو التخربيق؟ الكوتشينغ نوتر، ماشي نمشي لك من شي حاجه اللي انا عارف انك ولا عمرك ما تقدر تقول لي لا براتيكمون. بحال دابا انا في المغرب سير هاد شي واحد وقول ليه لا الاسلام ما كاينش ولا ديو ما كاينش ولا. دونك اش كيدير باش يمشي لك؟ كيورك على المعتقد ديالك وكيورك عليه، بحال البطونه، بحال يحل الباب باش يقول لك شوف، وبدا يقول لك، وبدا يكوتشيك بالايات القرانيه. اسمح لي، سان سابيل با دو كوتشينغ، عطاوها سميه اخرى وما ندخلش فيها. ونتحدى اي واحد يقول لي راه كنكوتشيو بالكوتشينغ، كنكوتشيو بالقران اولا بلا بيبل اولا بلا طوغا ولا جو سي با كوا. الله يخليكم، راه قالوا لينا با دانفلونس. اول حاجه كيقريك في لي كومبيتونس ديالك تيقول لك يفو با انفلونسي. انا ملي كندخلك بالدين كندخلك بالمعتقد ديالك اللي هو ما يمكنش انك تقول لي لا عليه، فانني حطيت يدك عليه. مابقاش ça s'appelle de la domination par la ruse, ça s'appelle de la manipulation, c'est plus du coaching. Le temps est l'un des meilleurs indices. Se former, demander du temps et de la pratique. Absolument. سعد قول لي كيفاش غنسولك واحد السؤال، بغيت نسولك واحد السؤال، كيفاش تطلع معايا في لو لايف. il faut me dire comment. Mérimou, bonsoir, content de te voir, même derrière un écran, qui veille sur le respect de la déontologie du métier, quel recours en cas d'abus. Alors, nous avons une association au Maroc qui s'appelle Maroc Coaching, chapter ICF, mais تاهي ما عندهاش la possibilité حيت ce n'est qu'une association. حنا نورمالمون، وهذا الشيء هذا هو كيفاش نقول لك الفجوه اللي مخلين في السوق ومخلين في لو ميتي. حنا ما دايرينش خدمتنا ني كا ايكول ني كا كوتش ني كا ميتي. خاص الناس خصنا نجمعوا كلنا وخصنا نديروا اون لوا. Anna, personnellement, dans le cadre d'une autre association, on a commencé à faire ça depuis quelques années, mais c'est très dur de faire passer une loi. Mais en tout cas, on essaye de faire. Je pense que il est تجمعنا غادي الناس ديال المهنه باش ناثروا المهنه وناثروا التدريب ديالها وناثروا التكوين ديالها. خاص الناس يتفاهموا بعضياتهم باش نحافظوا على المستهلك الاخر، هذاك le fameux consommateur final. Maintenant en cas d'abus, انا مثلا في ليكول ديالي depuis 12 ans 12 عام لي كوتش كيسنيو واحد لا شارت دو ديونتولوجي، وفيها كيقرر على راسو ان الا حنا حصلنا واحد الخدش ولا شي حاجه عدم احترام بند من بنود هذيك لا شارت دو ديونتولوجي، كان المدرسه عندها الحق انها تحيد ليه لو سيرتيفيكا. اي سا ديجا ايتي في اون فوا، وقعوا لنا فيها مشاكل مي درناها اون فوا. يعني ملي حصلنا لابو اللي هو طونجيبل حيدنا لو سيرتيفيكا، ولكن صعيب انك تتبع الناس. Donc la déclaration doit se faire au niveau d'une association professionnelle. Alors, quelles sont les limites du coaching? Ben justement, c'est ce que j'expliquais à Mariam tout à l'heure. Le coach n'est pas Superman. وما خصوش يشوف هذيك لا سيونس ديالو لو ريزولطا، حيت كاين بزاف ديال لي كوتشي يقول لك لا صافي خصني نوصلو وكيبدا يزرب على هذاك الكوتشي ديالو. لا، il faut faire en sorte d'accompagner son coaché بلو ريتم ديالو، لي مويان ديالو، بلي كاباسيتي ديالو، ايتترا ايتترا. ولكن واحد الوقيته خص يكون عنده القابليه ان يقول مثلا هاد لوتي سا با مارشي، انني ما نقدرش نوصل معاه لشي حاجه لانه اصلا ما باغيش. ها اون دي ليميت. الا خاص اول حاجه في لا بروميير سيونس كنفيريفيو واش لا بيرسون اي بريت ا اتر كوتشي ولا لا.
ماشي واش صيفطها باها ولا ما، ماشي حيت صيفطاتو مرتو ولا صيفطها راجلها، ماشي حيت جابوا واحد المدير ديال واحد الشركه وقال له خصك تكوتشا. تشوفوا هو اصلا واش باغي، شنو هي باغي ماشي وي نو. il faut vérifier l'intention l'intention réelle. وهذه est-ce qu'il donne du sens، واش عاطي واحد لو سونس لهذاك التغيير، واش ça veut dire quelque chose، واش كاين داك l'élément déclencheur، واش كاين لو levier d'action. وهنا لي بون كوتش هما اللي تيعرف. انا شحال من كوتش، شحال من سيونس ما قلت ملي كندير لا بروميير سيونس تنقول له راه vous n'êtes pas prêt، le jour où vous serez prêt revenez me voir. كاين دي جون لي غير كيجي تيقول لك غنمشي نشوف شنو كاين. دونك اون دي ليميت دو كوتشينغ. ابري لي ليميت ديالنا انا نطيح في شي كا باغ اكزومبل كي انتي فالور، شي حاجه عندي واحد السيستيم ديال لي فالور ديالي وديال القيم والمبادئ ديالي، وجا عندي واحد السيد اللي عنده واحد الهدف ما غاديش مع ما موازيش مع القيم ديالي، فما نوركش على راسي، نقدر ما نكملش معاه ونقدر نرجع نصيفطو لشي كوتش واحد اخر. ثالثا الا كان مشاكل نفسيه، اون دي ليميت دو كوتشينغ المشاكل النفسيه. وبارمي لي ليميت اوسي ليكولوجي، يعني واش هذاك التغيير خصني نفيريفي واش داك التغيير داك الانسان واش غيوالم حتى البيئه ديالو، واش ما يوقعلوش مشاكل من بعد. الوغ الكوتشينغ بالدين تجاره رائجه جدا حاليا، كوتشينغ رمضان، كوتشينغ العيد الصغير. سي فري سي فري. كاين انا اصلا كيضرني الحال، لان كيبقى فيا الحال ان الناس كي سون انفلونسي بار سا. يعني باش الدين كاداه سهله باش te faire faire ce que je veux faire. Alors Brit, Saad, je peux te poser une question. Bonjour Saïd. Alors comment je peux faire monter quelqu'un? Demande d'inviter. Demande d'inviter. Autorisez vos spectateurs à demander à participer à votre diffusion en tant qu'invité. Aïe. Alors, 7. Je suis à vos dispositions, posez les questions que vous voulez, ou là intervenez, ou là si vous voulez intervenir, j'ai pas de problème. Je voudrais poser la question à Saad Mabrouk, l'humoriste, qui a été formé avec moi et qui nouvellement coach d'ailleurs, et je voulais avoir son avis. Sincèrement, je lui ai rien dit. Je voudrais lui poser une question qu'il sait même pas. Alors Samira, merci, la meilleure, c'est gentil, merci. Edouard, je te promets de faire un live spécial français, mais là majorité oblige, donc voilà. En général, je les fais en français quand il y a des thématiques spécifiques. Mais Houda Sharafi, comment vas-tu? Loubna aussi. Ced, comment... Je sais même pas comment faire pour inviter quelqu'un. Alors, est-ce que vous avez des expériences, des expériences, soit que vous êtes coach, et par exemple le coaché a été تخلع ولا خاف ولا ما فهمش اش كدير وقال لك لا راه كنت مع شي كوتش كندير ليا وفعل ليا وترك ليا واش باكوا، ولا انت تكوتشيتي ما تعطيناش سميت الكوتش بيان سور، ما تعطيناش غير واش كانت نتيجه مزيانه ولا كانت النتيجه ماشي هي ديك، وبالنسبه لك كلا ايتي لابور دو كوتشينغ بور. لان انا هنا راه واخا من قبيله وانا تنهضر على الكوتش ولكن حيت في طريقه الدارجه بحال انا جو ناكوز با لي كوتش، جاكوز لي كومبورتمون qui ne sont pas liés au coaching carrément. يعني ما خاصش تلقى كوتش كيديرها. باغ اكزومبل نعطينا واحد ليكزومبل. ملي قريت الكوتشينغ لقيت بان خصني نتصنت الناس، وانا كنت واحد الانسانه ما كنتصنتش زعما ما عنديش ودنين، عندي غير فم، بغا كنهضر ما كنتصنتش. ف دي زاني وانا خدامه على راسي ومازال خدامه على راسي، يعني وليت بحال كنديسوس، كنشوف راسي من واحد الجهه وكنقول فاطمه الزهراء
واش كتصنتي بنادم. دونك تالمو خدمت على راسي ولات ولي ملي كنشوف شي واحد ما كيتصنتش لشي واحد ولا كيكوبي ليه الهضره ولا تيقطعو وما كيسمعوش بزاف المرات، جو سوي ايريتي. يعني دون نيمبورط كيل في اي اطار، ماشي في اطار د كوتشينغ ولا سيونس ولا اللي تنقولوا اللي هي سي اون اوبليغاسيون. Alors, il y a un petit bouton vert en bas pour participer au live. Ah oui, alors, Saad, il faut cliquer sur ce bouton. Anna, je ne sais pas, Anna m'a dit chez bouton. Parce que c'est moi qui demande d'inviter. Voilà. Donc, je ne sais pas. Hein, écoutez, il y a la demande, je vais la valider. Je n'ai pas de demande. دونك هذا غير اكزامبل ديال ليكوت باغ اكزومبل. يعني حنا خاصنا نبقاو نخدموا على راسنا. لا كولير جيتي تري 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 كوليريك ملي درت لو ميتي، لقيت راسي راه باقا جو نسي با جيري لا كولير. ولكن ملي كتمشي عند مثلا كيجي عندك واحد لو كوتش يقول لك مدام راه عندي مشكل ديال لا كولير، كيفاش دابا انت غتخدمي مع لا جيسيون دو كولير وانت اصلا ما خداماش على راسك هاد جيسيون دو كولير؟ باغمي لي تيماتيك اللي يلاه بديت نخدم عليهم هاد واحد السنين. علاش؟ حتى تاكدت انني جو بوفي ميتريزي ما كولير. Enfin, maîtriser, c'est un gros mot. Je ne dis pas maîtriser. Je dis gérer au mieux ma colère. Donc, ما يمكنش تجد راسك وتقول تبيع، تكون بياع وكتبيع شي حوايج انت ما قادرش ديرهم. حرام. هذا كيتسمى نصب. ديزولي ما عندهاش سميه اخرى. حيت واخا تقول ما كنتش عارف، ما عندكش الحق ما تكونش عارف، لانك خديتي لا كاسكيت دو كوتش. ميتنو بغيتي تكونسي وتعطي رايك، عندك واحد ليكسبيرتيز تري بيان. باغمي المعايير وسي ديال الكوتشينغ، كنا دابا حنا مثلا ما كناخذوش في القرايه، خص على الاقل تكون عندك 30 عام على الاقل. ولكن ما تنقولش راه الناس اللي اقل من 30 عام ما عندهمش العقل ولا غير مؤهلين انه يكونوا كوتش، با دو تو. يقدر يدير ان دوسي مثلا، عندي واحد لورتوفونيست، عندي بسيكوموتريسيان، عندي بسيكولوج، اني ناس تبارك الله قارين وخدامين، عندهم واحد لا ماتوريتي هيومان ريلاسيونيل. هنا كنديروا اون ديروغاسيون، كنشوفوا الدوسي ديالهم وكنقبلوهم. ولكن واحد عنده يلا خرج من ليكول وتيقول لي انا جادور سو ميتي، مزيان، ولكن راه نقدر ناخذ لك فلوسك تري بيان وكيف ما كيديروا بزاف، لا اتونسيون، ونخرجك وناخذ المسؤوليه. راه اتونسيون، هاد المدرسه راه كتاخذ المسؤوليه انها عطات السيد، عطاتو واحد السيرتيفيكا، واحد الدبلوم انه يخدم ويمشي يخدم مع الناس على لو كوتي هيومان، نفسي، بسيكولوجي، غير حياته. يعني المسؤوليه راه كبيره. كيفاش يمكن لك تخدم مع امراه ولا راجل كبير ولا انا ادوليسون؟ اما هادوك اللي تيقولوا لك كنكوتشي لي زونفون، غير جاوبوني هذوك الناس اللي عندكم لي زونفون اللي والدين، واش كاين شي انفون قل من 10 سنين كيتكوتشا؟ واش الدراري اللي قل من 10 سنين تقول له يدير شي حاجه، واش غدير فيه راسك اللي انت غدير ليه بروتوكول؟ Il y a la préadolescence à partir de 11-12 ans, je comprends. Donc à partir de 12 ans et encore, mais on ne coach pas des enfants moins de 12 ans, il faut arrêter. Loubna. Alors le coach ne se substitue nullement au psychologue. أول حاجة donc Loubna effectivement كتقول لك coach Loubna كتقول لنا بنا حنا on n'est pas nous ne sommes pas des psychologues, ni psychothérapeutes, ni métiers. Bien au contraire, la déontologie certifiée par ICF fait qu'il est du devoir du coach de valider un certain nombre d'éléments avant de débuter les séances d'accompagnement, afin d'éviter tout équivoque. Le sujet principal, à mon sens, est celui de la normalisation et de la réglementation du métier. Je تنهضروا عليه وراه نقدروا نوصلوا راه حنا كنهضروا عليها لبنى هذه سنين، يمكن شي 15 عام حنا كنهضروا على هذه لا نورماليزاسيون. ولكن حنا براسنا حنا كمدارس وكاطر وككوتش ما قدرناش نجمعوا كاملين ونخدموا كاملين ونمشيو لهاد الدوله ونهضروا معاها ونقولوا لها ديري لنا ان كادر. كل واحد يخدم بوحدو. مالوغوزمون هذه هي الحقيقه المره اللي انا منهم. يعني كل واحد تيخدم بطريقته وهذا هو المشكل. ما نقولكش انا هي البطله ولا الاخر هو البطل، كل واحد دار شويه، ولكن الا جمعنا سي سكون ابل انتيليجونس كوليكتيف جو بونس كو غنقدروا نوصلوا رابيدمون ونأثروا هذا الميتي. Qu'en est-il du coaching d'équipe? A-t-on besoin de psychologues, de thérapeutes quand il s'agit uniquement de revoir les bases de cohésion, d'arbitrage et des dynamiques de changement? Alors, déjà il faut savoir que le coaching est basé sur des bases thérapeutiques. L'estime de soi,
Alors تنهضروا على l'amour de soi ou l'image de soi ou la confiance en soi. ملي كنبغيو نهضروا على la confiance en soi كنهضروا على la capacité على القدرات. باش نخدموا على القدرات خاصنا نمشيو نشوفوا شنو هما لي فالور ديالنا ولي المعتقدات ديالنا وشنو هي الهويه ديالك. دونك الا قصتي الهويه قصتي لا بسيكولوجي. شوف داكشي راه متشعب في بعضياته. غير كاينين دي ليميت اللي يمكن لي الا لقيت مرض ما غنقدرش نخدم عليه. الا لقيت خصني نخدم دي كونيكسيون دي زالينيومون غادي نديرهم. وراه ما يمكنش مثلا واحد باغ اكزومبل انا نعطيو اكزومبل ان ماناجر تيقول لك الله يعمر يهضر ولكن راه كيبقى يغوت نهار كله فلوزين. علاش كيغوت كله فلوزين نهار كله حيت انه ميتريس با سا كولير. علاش حيت هي كيلكو شوز كي تي توشي شي لوي شي اون فالور عدم احترام عدم احترام الوقت عدم احترام كذا. وكنشرحوا ليه كيفهم منين جات هاد لا كولير. فمني كيفهم كيولي كيقدر يبو اجير سور لو فيت كيقدر يبدل. الا ما فهمتش كيقول لك انا عصبي صافي تطلقوا مني. لا ما كاينش انا عصبي. كل واحد عصبي خصو يعرف راسو علاش شنو كيعصبو ويمشي يخدم على داكشي اللي كيعصبو باش يبقى يغولاتيفيزي وينزل عاد يقدر يخدم على هاد. Alors pour parler du coaching d'équipe c'est un autre protocole. Ça dépend des thématiques. ولكن l'équipe راه فيها un ensemble de personnes. الا كنت هضرتي على الكوميتي ديريكسيون باغ اكزومبل كتخدمي عليهم اون انديفيدويل كتخدمي معاهم اون جروب وكتديري فيهم سي توت ان بروتوكول ديفيرون مي توجور ليي على لا بيرسوناليتي. والله ما خدمتي على لا بيرسوناليتي انديفيدويل اللي فيها اون بارتي ثيرابوتيك مي الا كان واحد مريض ماشي انت اللي غتخدم عليه. انت الكوتش الليميت ديالك الا طلعتيه خصك تكون عارف وقاري وفاهم لي بيرسوناليتي اللي مرض بحال دابا لي بيرفير نارسيستيك خصك تكون كتعرفهم. لي مانيبيولاتور خصك تكون كتعرفهم. لي بيبولير خصك تكون كتعرف تطلع ان بيبولير سكيزوفرين. راه كاينين هادشي راه خصنا نقراوه. الا ما قريتيش هادشي ما يمكنش خصك تخرج وتقول لا هاد الانسان ما خصش تخدم عليه معاه. نعطيو اكزومبل كنخدم مع واحد السيد في نوت كوتشينغ دو كارير ني بلوس ني موان. لا بروميير سيونس لا دوزيام سيونس جي فو شي حاجه ما فهمتهاش شي حاجه كي نيتي با ولو غا لي تري تري اكيليبري. مني بقيت كنسولو قال لي جو سوي سو تريتمون جو سوي بيبولير. قلت ليه قال لي جو سوي با ما متبعش التريتمون ديالي هادي عام. حبست معاه قلت ليه سمح لي غادي تمشي تشوف انا جو نو بو تو ريبروندر انك تمشي تشوف الطبيبه ديالك وتدير لي تريتمون والطبيبه ديالك تقول لي يمكن لك تاخديهم كوتشينغ باسكو بور ريترافايي لا نوسيون دو موتيفاسيون لينيرجي. مي انا لا بارتي تروبل ولا باثولوجي ما نقدرش نخدم عليها. هذه هي لا ليميت ديالي. Est-ce qu'il y a des questions ou d'autres interventions? C'était un clin d'œil au chef d'entreprise recalcitrant à l'idée même du coaching. Très bien. Alors, Tawfiq, le coach vise à aider les gens de se développer au niveau personnel. C'est la fonction principale. C'est intéressant de mettre en place et de développer ce métier. Alhamdoulilah, le métier Kane. Le métier, il est là. Oui, alors, Saad, qu'est-ce qu'il me dit? أنا صيفط لك راه المشكله فاطمه الزهراء ما تتفهم والو في هادشي. انا فين سعد قول لي كيفاش لا ميني موا كومون جو في بلاتي ما نديرهاش في هنا غادي نديرها في صافي جي كومبري سكو جو في فير. غادي نديرها في اللايف ديال لاباج. سمحوا لي غير الواحد اللي ما تيفهمش شي حاجه خصو يخلي الناس اللي كيعرفوا يديروها. انا جو سوي سور لاباج سعد ما طلعت لي حتى شي حاجه من عندك. جو فو فير انترفينير سعد مبروك يطلع معايا ولكن في لو لايف ولكن ما عرفتش كيفاش. يفيان مو دير كي ما انفوي اون انفيتاسيون غوفي عاود عفاك عاود صيفط لي لا دوموند ولا عندكم ولا دوطخ بيرسون سويت انترفينير ما عنديش مشكل. ولا بغيتو تبارطاجيو دي شوز ولا دي زيكسبيريونس ولا تجارب مرحبا باش ما نبقاش انا. هدى ça fait longtemps, ça fait vraiment longtemps. Toujours à Marrakech? Alors Mehdi veut faire partie de votre vidéo. هاي طلعت عندي مهدي. وعلاش
طلعت عندي. Donc Saad, refais. Hawa Mehdi, il a essayé et je vais décliner la demande de Mehdi. Ou Mehdi, vous êtes live. Donc, Saad, c'est OK. Saad doit faire à travers page Facebook. Effectivement, observation, certaines connaissances femmes, Brib, j'adore. Observation, certaines connaissances femmes ont retiré le voile, le hijab, après avoir suivi une formation en coaching. Je ne suis pas dans le jugement. Je n'ai pas osé poser la question directement aux personnes concernées vu que nous ne sommes pas assez proches. Tu as pu avoir un retour d'expérience de la part de cas similaires. Pourrais-tu partager avec nous les raisons évoquées? Absolument, absolument. Alors, j'ai vu beaucoup de cas aussi dans mon école. Tout simplement, dans une formation de coaching, le coaching qui est une transformation. Ou la transformation, la connaissance de soi et répondre à ses besoins. Les besoins personnels. On recadre, on aligne le système de valeurs ديالهم. اول حاجه كنبداو بلي فالور. فملي كديري مثلا نتيا في القيم ديالك مثلا مريم نتيا قالوا لك في عائلتك ولا تربيتي وقالوا لك راه خصك دير الحجاب باش تزوج ولا راجلك صافي غير تزوج بك قال لك شوف دابا تزوجنا ولدنا خصك دير الحجاب وانت شفتي بان تي كوزين دونك اقتنعتي كيلكو بار ما اقتنعتيش بيرسونيلمون سيتي با طون شوا راه ما كانش الاختيار ديالها كان الاختيار ديال الناس ديالها ومني كتجي كديري مثلا السيستيم دي فالور غتلقاي راسك عندك لا فالور ليبرتي ou la valeur beauté ou là je sais pas ou la l'élégance ou là je dis n'importe quoi وانتي ما مقتنعاش بليماج ديالك اصلا يعني انتي اصلا كتشوفي شي وحده ما دايراش حجاب وكتلبس مزيان كتلبس ميني جوب وجدي نيمبورط كوا ولا كتلبس بونطالون افيك دي اسكاربا وانتي ما تتقدريش مثلا فهذيك الانسانه ملي كدير الكوتشينغ وكي الينيو ليها لي فالور ديالها مع لي فالور مع ليدونتيتي ديالها كتدير واحد الخدمه كامله على راسها تجاوب على واحد السؤال مهم شكون انا وشنو بغيت غيالمون الا كانت مازال باغا انا لقات راسها بان هذاك الحجاب ما دايراش عن اقتناع فدايراه غير اون ريبونس او جوجمون دو لوتر وداك الانسان كيفاش كيشوفها وباش يتقبلها واحد اخر وباش تعجب واحد اخر باش ياخذها شي واحد اخر من بعد ملي كتخدم على راسها راه حيت نورمالمون دون اون فورماسيون دو كوتشينغ كيخدموا على راسهم اول حاجه غير عاوتاني جوسكو جو دي ا اون امي جي دي اون امي واحد العام ولا عامين قلت لهم اتونسيون لي زيكستريميتي ماشي تكون ما عندكش وتولي عندك ما ماشيش من موان 1 بلس 1 فو فيغ اتونسيون عندك الواحد يتغر باسكو عاوتاني افوار تو افوار غيان اي افوار تو ولا سو دوني ليلوزيون دو تو افوار وبارفوا في الكوتشينغ كيكون داك لو بيك دريم كاينين شي ناس كيبيعوا لهم لو غيف اتونسيون راه كاينه الواقعيه انا في عود ما نقول للمراه ولا نقول لها في الكوتشينغ ولا جو سي با كوا نو نقول لها حاولي تغيري من نفسك باش تقدري ترجعي وداك الحياه تكون مزيانه واحد السيده راه يلاه كملات معايا الكوتشينغ بدات بون ترانسفورماسيون كوم سا لقات راسها بان في الشهر الاول قالت صافي جو دو مو سيباري ولكن ملي كملنا لا فورماسيون لقات راسها راه هي المشكل ماشي الراجل ماشي دونك خدمت على راسها وصدقات راجعه على راجلها بطريقه اخرى وراجعه عائلتها بطريقه اخرى هذا هو الوسط هذا هي لا فغي ترانسفورماسيون ماشي نمشي ونولي انا ايغويست حيت كاين الفرق ما بين لامور دو سوا وليغويزم لامور دو سوا سي اوزي سو دير وي ياك اي اوزي سو دير وي ا سوا ميم مي ان ريسبكتون اوسي اون ايكولوجي دونك باش بوغ ريبوندر هادوك اللي بوتيتر حيدوا الحجاب فكانوا على باز ما مقتنعينش وكانوا دايرينو حيت كانوا كيخافوا من لو ريغار دو لوتر ولكن ملي تيديروه سو تيب دو فورماسيون كيولي كيقتنع كيقول دابور انا وكيبغي راسو فكيعطي الاولويه لراسو ماشي ايغويزم جيسبر que j'ai pu répondre à ta question مريم alors Mehdi je sais pas pourquoi Saad il peut cliquer dessus pour envoyer sa demande cliquer sur quoi qu'il y a un bouton gauche de le logo j'aime effectivement c'est ça Saad il peut cliquer dessus pour envoyer sa demande ma جاوبنيش Saad donc je sais pas ce qu'il a fait oui j'ai vu WhatsApp très bien bon écoutez
Alors, شنو كيقول توفيق. Après l'acceptation et la conscience de soi-même, tu vas réussir à n'importe quel domaine si vous êtes d'accord avec moi, coach. Après l'acceptation et la conscience de soi. Absolument. شوف الاقتناع خصك تعرف دابا الناس اي حاجه بغيتي ديرها في حياتك خصك ديرها عن اقتناع وكيقول لك شي واحد اللي عنده لا فولونتي اللي ديتيرميني. منين جايه لا ديتيرميناسيون؟ لا ديتيرميناسيون جايه اصلا هي لا ديتيرميناسيون سي اون انرجي. فعندك دي جون اللي هما عندهم الانرجي طالعه دونك ايزون بوكو دينيرجي ولكن علاش؟ حيت عارفين راسهم شنو باغيين وكي يلزاجيس دائما وباش تقدر تو اجي وتقدر دير شي حوايج خصك تكون مقتنع بهم ومقتنع وباش تقتنع براسك وما تردش البال تو سكي سباس ما نقولش ما تشاورش غير باش ما يحبسوكش الناس وما يحبسوكش لونطوراج كتكون دير امورك مضابطها شخصيتك خدمتيها ثقه في راسك دايرها مفالوريزي راسك عندك اون استيم دو سوا راسك صغير الا كريتيكاك شي واحد ما كتبكيش وبدا تبكي وتقول لك راه ما عرفت مالو ولا تيوري دي كومبلو يعني كتكون واحد الانسان سوي. اش كنسميو الانسان سوي؟ والانسان اللي ما مريضش ما عندوش عقد. واش شي واحد فينا كومبلي ولا شي واحد فينا بارفي؟ راه ما كاينش. واش انا جا كريتيكاني شي حد خاصني يمكن نكون كريتيكيتيني هذه 20 عام ما نحملكش ونبقى نبكي ودرني الحال ويلها يا ويلها كريتيكاني. مي اوجوردي كاين لا كريتيف كونستركتيف كاين اللي كيعاونك وكاين اللي كيتدخل في حياتك وحتى بهذاك اللي كيتدخل في حياتك عندنا دابا طرق اننا نسمع ونقول يا والله لا شكرا بارك الله فيك شكرا ان شاء الله غندير بها هيا عندي ندير بها ولا ما نديرش بها بلا ما نكون اغريسيف بلا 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 بلا. دونك الا بغيتي شوف النجاح شنو هو انك تعرف شنو بغيتي وتقتنع به وتاكد بانك غتغير ليه. دايوغ لا بروف سي دوني دو سونس اسكو نقول دائما يفو دوني دو سونس اسكو في. الا ما عطيتيش لو سونس اسكو تو في عمرك ما غديرو. هذاك اللي كيقول بغيت طوموبيل وبغيت دار وبغيت ولكن راه سا با دو سونس بور لوي غير باش دايراش على قبلو دايرها باش الناس يشوفوه ويقولوا راه ولكن الا بغيتيها انت من الداخل tu vas vraiment changer, tu vas le faire et tu vas y arriver. Alors, d'accord. Est-ce que vous avez d'autres questions avant de clôturer? Alors je pense que wow, ça a pris du temps, hein. Ça fait quand même 1 heure que je parle. شوف انا c'est une passion pour moi. Est-ce que j'ai tout parlé? J'aurais aimé نبارطاجي معكم تجارب ديال الناس اخرين يمكن الناس دونك 3 الحوايج الكوتش ما خصوش يدير. il doit pas influencer, il doit pas juger. هضره ميرسي مريم ملي هضرتي على لو جوجمون وصعيب اننا ما نجوجوش. حنا تربينا كلنا في لو جوجمون من امك من اختك من يعني تربيتي في واحد المحيط اللي هو يدفعك انك تجوجي. فاول خدمه اول ترانسفورماسيون خصك دير على راسك انك تحاول انك ما تحكمش على الاخر ما تحكمش على المحيط ما تحكمش. واصعب اكزرسيس هو هذا. انا بالنسبه ليا هادشي اللي عشته انا سنين وحتى لحد الان كنحاول انني ما نحكمش باش نكون متصالحه مع راسي ومتصالحه مع الناس ونفهمهم كاملين واخا ما متفقاش معاهم ولكن ما كنحكمش عليهم باش نقدر نعيش معاهم ونتعايش معاهم. حتى واحد ما عنده الراي داك حتى واحد فينا ما الى غيزون نو زافون توس غيزون كل واحد على حسب شخصيته وتربيته والبيئه ديالو. غير اللي كتسنى مني انني نحترمك وانت تحترمني هذا هو لو بليز امبورطون. كوتشينغ ولا ما كوتشينغ دابا تنهضروا على شنو هو السلوك السوي. هو خصك تعرف بان الكوتشينغ الا تكوتشيتي ولا قريتي الكوتشينغ يعني الا خدمتي على راسك كترتاح. علاش كترتاح؟ لان كيكونوا بزاف ديال الحوايج مشاكل عندك عقد وصغيورين حدا جات هنا كتبدا تحيد عقده بعقده عقده بعقده عقده بعقده حتى كتولي انسان يحب الحياه يحب نفسه يحب كل شيء ما عندوش مشكل ترينكويلي ما كاين لا تخربيق لا والو تجي تصدع ليش راسو فوكاليزي على الاهداف ديالو مفوكاليزي على ما كيبقاش يشوف هذا شنو دار وهذا شنو دار. عرفتي اللعيبات بحال هكا تيكونوا بعض المرات كيبرسطوا كيديروا البارازيتاج. حنا كان هذا الكوتشينغ تيحيد لك تو لي بارازيت وكيخليك انك كومون دير تفيق على راسك
وتكونسونطري على راسك وتعيش حياتك. راه كلنا ما عمرنا الله سبحانه وتعالى رزقنا ياك وفرق علينا الارزاق، كاين اللي عطا شويه العقل، شويه الصحه، شويه الحب، شويه القرايه، شويه كذا، وكاين اللي دونك نحاولوا حنا نوازنوا هادشي ونحاولوا نيكيليبريو الحياه ديالنا ولكن ما يمكن لك تكون في واحد القناعه شخصيه الا وخدمتي على راسك نفسانيا وروحانيا، لان الروحانيات السبيريتواليتي ماشي الدين، جو بار دو لا سبيريتواليتي، يمكن تكون الدين، يكون اي حاجه هي اللي كتخليك تنمي وتغذي نفسك والروح ديالك باش تكون احسن، لا ميور فيرسون دو toi même. Donc on a parlé de réglementation. Donc je pense que باش نكمل هاد ونكونش ثقيله، نكمل هاد لو لايف غادي نكملو بواحد القضيه pour les gens qui veulent faire de ce métier un métier. C'est un très beau métier، ولكن خصك تكون متاكد انك كتبغي الانسان وانك كتبغي تتعامل مع الانسان وانك خصك تخدم على راسك وخصك تاخذ الوقت انك تطبق على راسك باش تكون قدوه للناس. Exactement. Alors Myriam كتقول لك non jugement est égal à tolérance est égal respecter la différence de l'autre est الله على راحه. سي فري. انا يمكن هذا رايي الشخصي، هذيك لو مو توليرونس انا ما كتعجبنيش. علاش؟ تنقول لا توليرونس بحال لا كنعطي راسي شكون انا باش نكون توليرون. بون بيتيت يمكن هذه فلسفه زايده، معليش، يمكن نشافوا شويه، انا كنشرب شويه كنزيد نتفلسفه، ولكن افكتيفمون ما تنحكمش على الانسان لانني ما نعطيش لراسي قيمه اكثر من قيمتها. انا ماشي انا اللي خلقته، ماشي انا اللي ربيته، ماشي انا اللي ما عنديش علاش نحكم عليه. انا جو سوي لا باش الا كان في البيئه ديالي سواء نتقبلو كيف ما هو ولا ما بغيتش ولا ما قدرتش، قالك لا نفس الا وسعها، نحاول نبعد على هذا الانسان وعلى المحيط ديالو باش ما يأذينيش شخصيا صافي. اما باش نحكم عليه ولا باش نقول هو مزيان، شوف في الكوتشينغ ما كنقولوش سي بيان و سي مال، تنقولوا سي اوتيل و سي با اوتيل. هذا هو الفرق. داكور. دونك c'est une posture, c'est une philosophie. انا بالنسبه ليا الكوتشينغ est une philosophie، خاصك تعيشها وتطبقها وتذوقها عاد باغي غتفهمها وعاد تقدر تطبقها على الناس. اما باش تجي من لهي وتقرا وتاخذ السيرتيفيكات دغيا وتقول حقا تقرا في يومين طايره وتقول انا راني كوتش اكبر كوتش في العالم وراني تنبدل وتنغير الناس تنشونجي. طونسيون، ريسبونسابيلتي كبيره، مسؤوليه كبيره. فبهذا كنقول لكم ميرسي بوكو، شكرا على تتبعكم. سي توجور ان بليزير ديتر بارمي فو. غنقرا الديرنيي كومونتير la dernière question. Merci Assia. Alors Nzha, dernière question. Quand est-ce qu'on peut travailler les valeurs avec le coaching? Y a-t-il des étapes précises à enchaîner pour utiliser chaque outil? Brièvement s'il vous plaît, je veux juste avoir une idée. Alors Nzha, ما عرفتش واش كوتش ولا كوتشي، حيت الا كنتي كوتش خصك تكون كتعرفي هاد لي زيتاب، اولا ما كنتيش كوتشي غادي نقول لك بان اول خدمه كتخدم لا بروميير ابري لا بروميير سيونس ديال الكادراج ايتترا، بروميير ترافاي تيتخدم هو لي فالور، لانه هو اللي كيعطي الانطلاقه ديال توت لي زيتاب وهو البدايه ديال الدياغنوستيك ديال لو دياغنوستيك. دونك اول حاجه تتخدم. y a-t-il des étapes précises à enchaîner pour utiliser chaque outil? هذه خص بغيتي الكور كله نزا مرحبا بك دوزي عندنا نعطوك البروغرام. Non pas du tout, mais ça demande beaucoup de temps effectivement. Je peux pas vous mais il y a 4 phases. Il y a la phase du cadrage, il y a la phase du diagnostic اللي كتخدمي فيها tous les fondamentaux وعندك une phase troisième phase ديال la mise en œuvre اللي فيها les solutions, les options etc. والرابعه هي la conclusion et le bilan et l'évaluation. Donc voilà, je vous remercie tous. Oui, je sais pas qui a. Je connais derrière l'école. C'est un message pour l'école. Non, c'est pas gentil ce que vous avez écrit. Un plaisir partagé. Hamida est un des coachs territoriaux que j'ai eu le plaisir de former il y a des années. Tabarakallah alik. Je sais que tu fais un beau travail Rif. Magnifique. Hola présidente. Salut Nawal. Yalla وصلتي. حنا يلا كملنا. Dommage. On aurait aimé que tu sois là, que tu partages avec nous aussi ton expérience. Nouvellement coach. Bravo Léa Nawal. Merci beaucoup pour tout le monde. J'espère que j'ai oublié personne.
Et puis, Nizhal Wali, tu peux me contacter directement, je peux te donner plus d'informations, voilà, pour t'aider si tu veux exercer, ou là si tu as envie d'être supervisé, mais avec plaisir. Merci tout le monde, je vous embrasse. Merci Myriam, ça m'a fait plaisir de discuter avec toi. Donc voilà, وشكرا والله يخليكم. تهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم. Et vivez et croquez la vie parce que الحياة مزيانة و respectez tout votre environnement, mais respectez-vous vous-même. Merci beaucoup. Salam alaikum. À très bientôt. Au revoir. Je connais Betty. Terminé.